السلام عليكم. جبت لكم اليوم فطيرة مضفورة محشية ب la sauce tomate وال thon والأجبان. كما راكم تشوفوا جات تشهي، جات طرية وقطنية هاد العجينة، و la farce تبقى اختيارية باش ما بغيتو تفرسيوها فرسيوها. بسم الله نبدي بالوصفة. درت فنجان تاع قهوة حليب، الماء دافي، ودرت معاه نص pot yaourt nature، yaourt طبيعي درت نصه، وزدت عليه بياض بيضة تكون صغيرة، ما تكبروش البيضة، خاطرني دايرة غير فطيره وحده، تبغيو ديروا زوج ضاعفوا المكونات. درت زوج معالق تاع زيت الزيتون كبار، معالق كبار bien sûr. درت معلقه كبيرة تاع حليب بودره ولا لحظة، ودرت معلقه صغيرة معمره تاع خمارة فورية تاع العجين، ودرت نص paquet تاع la levure chimique ولا خميره تاع الحلويات، معلقه صغيرة تاع الملح، ونص معلقه كبيرة ولا معلقه صغيرة تاع السكر. تقدوا تستبدلوا بالحليب بودره بالفنجان الاول تاع الماء ديروه حليب الا ما كاش عندكم اللحظة، في بلاصة اللي ديروا الماء ديروا الحليب. نبدي نزيد نخلط هذوك كامل هذوك السوائل، نخلطهم غاية بال fouet، ونبدي نزيد في الفرينة حتى تشكل لي عجينه طرية تتلاصق في اليدين، باش في الساعة تخمر لنا ما تقصحوش العجينة في الاول، دلكوها غير دلك خفيف، ماشي كاع طولوا نتوما تدلكو، غير شوية غير à peine. طميتها كما قلت لكم جاتني عجينه طرية وتتلاصق في اليدين. راني نطم وراني نعجن فيها en même temps حتى نتحصل على القوام اللي راني باغيته. هاد العجينة كما قلت لكم دارت لي هذيك الفطيره وبقات لي منها شوية، يعني نتوما الا بغيتو ديروا زوج نتاع الفطائر كبار غير ضعفوا المكونات وخلاص. خليتها خمرت لي نص ساعة، غطيتها ب papier film. كي خمرت لي ضعفت لي الحجم. درت شوية نتاع الفرينة في ال plan de travail وحطيتها، راني باغية غير نرطبها شوية، ندلكها غير حتى دقيقة ولا زوج غير باش ترطب لي شوية. هذه بعد اللي خمرت صاي، غير نرطبها شوية ونحطها نردها في هذاك ال récipient ونخليها حز زوج دقائق، ولا نجيب ال papier cuisson نديره على شكل مستطيل على حسب الصينية اللي عندكم اللي تدخل للفرن، ونبدي نورق فيها نشكل مستطيل كبير. تبعوا هاد الخطوات باش تنجح لكم. ديروا شوية فرينه في ال papier cuisson، خاطر غادي نبقاو كي هكذا نفوتوا بالخدمة في les côtés منا ومنا تلصق لنا في ال papier cuisson. ديروا غير شوية فرينه خاطر العجينة طرية. ديروا يمين يسار، ديروا هاد الشرائط كما راكم تشوفوا ولا الاشرطة. ونجيب كنت طيبت حشكشوكه، درت غير حبه بصله كبيرة خليتها حتى دابت، عاود زدت عليها طماطيشه كبيرة ولا زوج طماطيشات صغار، ربيتهم وزدتهم عليها، ودرت شوية فلفل الاحمر، شوية تفاوه وشوية ملح. ما درتش ال tomate concentrée، انا ن éviter ها شوية tomate concentrée. وزدت الحار ولا الفلفل الاخضر، درت نص جوان تاع الفلفل الاخضر باش تجيني شوية حارة. سرحتها حتى بردت، درتها فوق العجينة، ما ديروش la sauce سخونة، وزيدوا فرماج يكون طري، انا نستعمل Mont d'Or، وزيدوا زيتون effilé وحبه تاع ال thon تاع الزيت. تبغيو ديروا thon tomate ديروا thon tomate، يجي يوالم حتى هو هاد الوصفة. زيدوا من الفوق fromage râpé اختياري، الا ما عندكمش ما ديروش، اكتفيو غير بالفرماج الطري. الله اكبر الحق. هذا ما كان. زدت شوية نتاع la sauce algérienne باش تعطيني هذاك الذوق شباب، ونبدي نطفر في العجينة. دوك تشوفوا الطريقة اللي استعملتها، ساهله كامل تقدروا ديروها. هذا ما كان. نجيب هذاك الجزء الفوقاني نطويه باش تتبلع عليه منا ومنا هكذا، ونبدي نجيب وحده منا ووحده منا حتى نكمل كامل الفطيره. سهلة مهله هاد الفطيره. كي نكملوها ندهنوها بصفار بيضة، هذاك اللي بقى لنا في الاول نديرو فيه حشويه نتاع الحليب، معلقه صغيرة هكذا تاع الحليب ولا نقطات نتاع الخل، وندهنوها. والتزيين من الفوق اختياري، تبغيو ديروا سانوج، تبغيو ديروا جلجلان، اللي كان عندكم ديروه. تبغيو تخليوها simple هكذا غير بالبيض خليوها simple. دخلوها طيب لكم من تحت حتى تحمر، عاود تشعلوا لها من الفوق كذلك تحمر، وخرجوها قسموها. وتاكلوها بالصحة ان شاء الله. فطيره رائعة، نتمنى تجربوها.